اهلا بيكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جايلكم فيديو جديد، وصفة جديدة، وهنعمل مع بعض البابا غنوج. معايا 2 من البتنجان الرومي. هجيبهم بقى بالشوكة كده، وهعمل فيهم فتحات، هعمل فيهم يعني كذا فتحة كده في البتنجانتين يعني. هي النوعية دي من البتنجان اللي بتتعمل بابا غنوج. خلاص، زي ما انتم شايفين بالشكل ده عملت فيها فتحات بالشوكة. هحطهم بقى على النار مباشرة كده، وهفضل اقلب فيهم لحد ما يستووا من كل الاتجاهات. يعني هحس ازاي انها استوت. هتحطي ايديكي عليها كده هتلاقيها طريت. ابدأي بقى قلبي فيها على كل الجوانب لحد ما تستوي معاكي. كده بقى بعد ما استوت اسيبها بقى تبرد خالص. وبعد كده هشيل القشرة اللي على الوش ديت، نحطهاش على المية خالص، ما تجيبيش ناحيتها مية خالص. هتشيل القشرة بس. خلاص، هنشيل القشرة بقى. وبعد لما نشيل القشرة بقت كده، يعني كده انا شلت من عليها القشرة. ممكن تهرسيها بالشوكة او بالهراسة او بتضربيها في الخلاط. خلاص، انا يعني مش عايزة اضربها في الخلاط عشان ما تبقاش ناعمة قوي. فلو انت حابة تضربيها في الخلاط تمام. انا بقى يعني كسرتها كده بالشوكة وبعد كده بالهراسة، وقعدت اهرس فيها. ما تنسوش بقى لو انتوا وصلتوا لحد هنا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس واختاروا الكل، وحطوا لايك واكتبوا كومنت حلو زيكم. اول حاجة بحطها الخل علشان البتنجان ما يسودش معايا، يفضل لونه فاتح. يبقى هحط حوالي معلقتين من الخل وليمونة. لازم اساسي في البابا غنوج الليمونة والخل. كده بعد لما عصرت الليمون والخل كمان هحط شوية زيت، معلقتين زيت كده، مش هكتر. تمام. طبق حلو جدا، ينفع في الفطار، وينفع جنب السمك المشوي، وينفع كسلطة يعني. خلاص، هقلبهم بقى كده. معايا توم، معايا 4 فصوص من التوم، ومعاهم قرن فلفل حامي. هدقهم في الهون. ولو انت عندك مدقوق خدي بقى معلقة وحطيها على البتنجان كده. خلاص، هقلبهم بقى كده مع بعض. اساسي في البابا غنوج البتنجان، الليمون، الخل. عندي بقى شوية خضرة كده، هاخد شوية حوالي معلقة او معلقتين كده، وهحطهم عليها، وهقلب بالطريقة دي كده زي ما انتوا شايفين. هحط بقى شوية من الكمون، وهحط شوية من الكزبرة الناعمة، وهتظبطي الملح بتاعك. ومعايا طحينة. كتري طحينة بقى، يعني طحينة هي اللي بتديله طعم وبتخلي لونه فاتح. واساس الطحينة في البابا غنوج. على فكرة بابا غنوج دوت في ناس كتيرة جدا بتحبه. فجربوه بالطريقة دي، يا رب يعجبكم. ما تنسوش بقى تقولي لي رأيكم في الكومنتات. زينوه كده، ومع السلامة، اشوفكم في فيديو جديد.